على كيف كيفك، اطيب لازانيا بالبيت بطريقة المطاعم، وبطريقة كثير لذيذة وكثير سهلة. بنص ساعة بتطلع معكم هيك هالجاط هاد، مواد كثير قليله وكثير حلوة. شوفوا ما احلاها. شوف، بسم الله، معنية سخنة نار، بس شكلها مغري جدا للاكل. من نص ايطاليا، من نص ايطاليا لازانيا لهون. هلا نحن رح نعملها بطريقة يعني كثير سهلة ان شاء الله، وبتنعمل بالبيت بكل بساطة. اول شيء رح نعمل اللحم، او اللي اسمه هو بالاساس بولونيز، اللي هو اللحمة مع البصل والجزر وصوص الطماطم. هلا انا ما رح اعمل صوص طماطم ونضربه على الخلاط ونشتغل، رح احط صلصه الطماطم العادية. مثل ما قلت لكم انا عم بعملها بطريقة تكون تناسب البيت وسهلة كثير بدون اي تعقيد.